السلام عليكم. غادي نديرو ريزومي ديال الحصه ديال اللايف اللي درنا. اليوم لوبجيكتيف ديالنا هو نديرو سامبا سون اوثنتيفيكاسيون، يعني نبارطاج سامبا اللي كيكون بين اون ماشين لينكس و اون ماشين ويندوز، وممكن نديرو بين لينكس و لينكس، شي غادي نشوفو من بعد. لو تي بي هنايا عندنا لا بروميير كيستيون كتقول configurer l'adresse IP sur toutes les machines en utilisant le fichier en testant leur connectivité. Donc, هاد الكيستيون ديما كنديروه. دونك ديجا انا درتو. دونك لا بروميير ماشين اللي هو لو سيرفور عندها هاد لادريس اللي سبيسيفي الماكيت اللي كاين في الماكيت. دوزيام ماشين عندها لادريس اللي هي الويندوز. تروازيام ماشين حتى هي لينكس وعندها هاد لادريس على حساب داكشي اللي مطلوب في الماكيت. دونك تيستي لا كونيكتيفيتي. دونك بيان سور قبل ما نكملو دونك ضروري نشوف واش كاين عندهم نفس الفي ام نت. دونك كلشي لي ماشين عندهم نفس الفي ام نت 2. دابا نتيستو البين. دونك انا في السيرفور نبينغي على الكليون الاول اللي هو ويندوز. دونك البينغ كيدوز مزيان. بينغي على الدوزيام ماشين اللي هو الكليون لينكس. دونك كيدوز البينغ مزيان. دونك لا بروميير كيستيون مزيان. ندوزو للدوزيام كيستيون. دونك créer le répertoire slash mon partage 2 ou le partageons par Samba avec le minimum de configuration. ça veut dire اقل عدد ديال لي لين اللي غادي نديرو في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال Samba. دونك نبداو. دونك اول حاجه غادي نكريو لو ريبرتوار. دونك مك دير سلاش مون بارطاج 2. دونك ابليكي عليه لي دروا 0777. دونك باش ما يكونش عندنا مشكل في السيستم. ولا كونفيغوراسيون ممكن اولا لاكسي نكونفيغوروه بسامبا. دونك الكونفيغوراسيون ديال السامبا كدوز حتى هي في ثلاثه ديال لي زيتاب اسونسييل. اول حاجه نفيريفي واش باكاج سامبا انستالي. دونك il est bien installé. دوزيام نمشيو للكونفيغوراسيون. دونك ديجا وجدت الكونفيغوراسيون باش تربح شويه ديال الوقت. دونك vim سلاش etc slash samba slash smp.conf. دونك اول حاجه دونك الفيشي كنلقاه ديجا عامر. كنمشي لا سيكسيون جلوبال. دونك هادي لا سيكسيون جلوبال. وكنمشي لواحد لا ديريكتيف سميتها سيكوريتي. دونك هادي اللي ماشي كومونتي، يعني ماشي كومونتير بحال هكا. دونك ما قبل منها والو. دونك بار ديفو غادي نلقاها يوزر. غادي نحولها لشير باش يمكن ندير البارطاج سون اوثنتيفيكاسيون. من بعد نمشي للفان ديال الفيشي ونديكلاري لو بارطاج ديالي. دونك المينيموم خصني ندير 3 لين. اول لين اونتر كروشي كندير لو نون ديال البارطاج. هاد لو نون ديال البارطاج مهم لان لي كليون باش ياكسيدو للبارطاج ضروري يعرفوا السميه ديال البارطاج. ماشي بالضروره يعرفوا لو دوسي بارطاجي بحال في NFS، ولكن ضروري يعرفوا السميه ديال البارطاج. اولا ممكن يدخلوا ديريكتومون للماشين لي بارطاج اللي كاين سور لا ماشين كيبانو كلشي لي بارطاج ويديروا دبل كليك على البارطاج اللي بغا صافي. دونك هذا السميه ديال البارطاج اللي كيبان للكليون. من بعد خصني سبيسيفي شكون هو لو دوسي اللي غادي نبارطاجي. دونك باد اسباس ايغال اسباس وكندير السميه ديال لو دوسي اللي غادي نبارطاجي. ومن بعد كندير جيست اوكي. سافو دير واش نعطي لوطوريزاسيون لي زانفيتي. كندير له يس. سافو دير يجيني اي واحد بلا ما يعطيني المودو باس اللوغين او لا مودو باس وغادي يدخل للبارطاج. دونك هذا هو الستريكت مينيموم اللي كيكون عندي في الفيشي سامبا. دونك هاد لي 3 لين ضروريين كيتغيروا بيان سور على حساب لي بوزوان ديالك.
و لا ديريكتيف سيكوريتي كنحولها من يوزر لشير. يوزر كتعني ان عندي اكسي با اوثنتيفيكاسيون. دونك لاكسي با اوثنتيفيكاسيون غادي نشوفوه في فيديو من بعد ان شاء الله. دونك نشونجي لي موديفيكاسيون. بيان سور اخر ايطاب هي سيرفيس اس ام بي روستارت. صافي باش نفيريفي واش البارطاج داز. كان عندي واحد لا كوموند تيست فارم، كنعاود ندير اونطري مره اخرى، كيبين لي بارطاج اللي كيدار بار ديفو زائد البارطاج اللي زدت انا في الاخير. صافي هو في السامبا عندنا ضروري خصو يكون لي دو بارفو ديال الويندوز ديزاكتيفي، اسافوار بارفو سي لينكس كان ديزاكتيفي بلا كوموند سيت اون فورس 0. ماشي بالضروره بيان سور ديزاكتيفي، ممكن كونفيغوري سي لينكس بو اكسبتي لو روكيت سامبا، ولكن حنا كما كنقولوا ديما بو فيغ سامبل كنديزاكتيفو البارفو حتى نقراو البارفو من بعد ونشوفو شنو هما لي ميثود اللي غادي نديرو. دوزيام بارفو هو اي بي تيبلز. دونك ديزاكتيف. دونك عندي 3 زيتاب اغوتوني. دابا عندنا التروازيام كيستيون. دونك قال لك اكسيدي اون اوتيليزون لا ماشين ويندوز، اكسيدي لهداك البارطاج وشوف واش ممكن عندك ليكتور ولا اكريتور. دونك بار ديفو كيكون بيان سور ليكتور سول، غادي نشوفو باغ لا سويت بحالاش ممكن نديرو الاكريتور. دونك بو اكسيدي البارطاج كنمشي ديماري اكزيكوتي اولا ويندوز ار وكندير له شوما. دونك اونتي سلاش لادريس اي بي ديال لو سيرفور والسميه ديال البارطاج. دونك ممكن نكتب السميه ديال البارطاج سميتو بارطاج اس ام بي، هو كيبروبوزي عليا لانه بار ديفو كيديتيكتي لي بارطاج اللي كاين في لا ماشين كامل. دونك نكليكي عليها وندير اوكي. دونك هنا حاليا ما كاين والو. دونك الا مشيت مثلا لو سيرفور وكرييت شي حاجه، دونك مثلا كريي فيشي فيد 2 في سلاش مون بارطاج 2، نكري اي فيشي بغيت، مثلا نسميه فيشي 1 بوان مثلا تي اكس تي اونطري. الا جيت هنا لا ماشين ويندوز غادي نلقى بيان سور الفيشي كاين، ولكن الا بغيت مثلا نجي نكري انا شي حاجه، نكري مثلا دوكيمون تكست غايقول لي امبوسيبل. دونك عندي لاكسي جوست او ليكتور، ليكريتور ما عنديش. دونك ليكريتور غادي نشوفوها قلنا من بعد ان شاء الله. دونك جاوبنا على troisième question. نمشيو للكاتريام كيستيون. دونك غادي نستعملو الميثود ديال لا كوموند اس ام بي كليون بو اكسيدي لهداك لو بارطاج فين في لا ماشين كليون سامبا 2 اللي هي ماشين لينكس. دونك نمشيو لا ماشين لينكس بيان سور خصنا نعاودو الباص. دونك بو اكسيدي اون اوتيليزون لا كوموند اس ام بي كليون لا سانتاكس ساهل. دونك اس ام بي كليون وهنا ما كنديرش اونتي سلاش، كندير سلاش دو فوا لادريس اي بي ديال لو سيرفور سامبا، كندير سلاش والسميه ديال البارطاج. دونك سميناه بارطاج اس ام بي الا كنتو عاقلين. دونك هادي هي سميتو لا كوموند. دونك قلنا لاكسي عندي ما كيحتاجش اللوغين ومودو باس. دونك ممكن نزيد لوبسيون. دونك اسباس موا ان لوبسيون موا ان ما كتطلبليش مود باس اونطري. دونك ابارامون دخلنا سميتو للريبرتوار. دونك الا درنا ls مثلا لا كوموند ls كيبان لي الفيشي ان اللي يلاه كرييت. دونك هنايا هاد لا كوموند اس ام بي كليون كتسمى كوموند انتراكتيف. سافو دير كنتعامل مع السيرفور كنصيفط له دي ريكويت هو كيجاوبني. صافي الا بغيتو تشوفوا لي كوموند كاملين ممكن ديرو هيلب اونطري ويعطيك لي كوموند. دونك الماجوريتي ديال لي كوموند سون دي كوموند اللي كيشبهوا لي كوموند ديال السيستيم لينكس. دونك مثلا ديل بوغ سوبريمي، جيت باش نتيليشارجي واحد الفيشي، سي دي باش نديبلاصاو وسط لي دوسيي، شمود انسي سويت. دونك الماجوريتي ديال لي كوموند هنايا كيشبهوا لي كوموند لينكس العاديين.
صافي. دونك بور سورتير دونك عندي لا كوموند exit. Sur la question suivante. Donc, cinquième question, configurer le client Samba 2, le Linux, par l'outil mount pour accéder au dossier partagé. Deuxième méthode pour accéder au dossier partagé en utilisant la commande mount. Donc, ديما قبل ما ندير المونتاج خصني ضروري نكري ان دوسي عندي. دونك امكا دير سلاش مثلا نسميه smp مثلا واحد اونطري ونمونطي عليه لو دوسي بارطاجي في السيرفر. دونك مونت ضروري هنا سبيسيفي لو تيب دو فيشي ولا دو سيستيم دو فيشي. دونك هنا بار ديفو كيعتبروا ان اف اس، حنا ما غاديش نخدمو ب ان اف اس، غادي نخدمو بسامبا ولا اس ام بي، ولكن عنده سميه اخرى اللي هي سي اي اف اس. دونك سي اف اس و اس ام بي سي لا ميم شوز، ولكن في السانتاكس ديال المونت كنستعملو سي اف اس، وكنديرو تقريبا نفس الشيء اللي درنا قبيل. دونك سلاش سلاش لادريس اي بي ديال السيرفر سامبا سلاش السميه ديال الدوسي بارطاجي. دونك بارطاج اس ام بي. فين غادي نمونطيه؟ غادي نمونطيه في اس ام بي 1 اونطري. دونك هنا واخا طلب مني المود باس غادي ندير اونطري بلا ما ندير والو مود باس، لانه هنا سون اوثنتيفيكاسيون وغادي يدوز سون بروبليم. دونك الا جيت لهنايا نفيريفي، دونك دير ls مثلا سلاش اس ام بي 1 اللي يلاه كرييتو اونطري، غادي يبان لي فيه الفيشي اللي كاين في لو سيرفر. دونك هذه هي الدوزيام ميثود. المشكله ديال هاد الماونت هو انه الى روديماريت لا ماشين دونك ليفي ديالها كيمشي، ما يبقاش عندي مونطي. دونك خصني نعاود نطابي لا كوموند مره اخرى. الا بغيت نحل هذا المشكل غادي نشوفوا لا كيستيون لا ديرنيير كيستيون كيحل هذا المشكل. دونك configurer le client Samba 2 par le fichier /etc/fstab pour accéder au dossier partagé. دونك نفس الشيء اللي استعملنا في NFS ممكن نستعملوه في سامبا. بيان سور كاينه دي موديفيكاسيون بساط. دونك اش كيمكن لينا /etc/fstab هو حتى الا طرو ديمارات لا ماشين، دونك مع الديماراج ديال لا ماشين كتمشي تقرا هذا الفيشي وكتلقى انه كاين واحد لو دوسي واحد لو دوسي خصني نمونطيه اللي كاين هو في السيرفر. دونك هنا نجي نفس الشيء. دونك غادي نكري دوسي اخر. دونك يمكن ندير سلاش اس ام بي 2 مثلا. دونك دوسي خاوي. الدليل هو الا درنا سلاش دونك ls سلاش اس ام بي 2 ما فيه والو حاليا، ولكن الا مشينا للفيشي فيم سلاش etc سلاش fstab دونك انا ديجا كاتب فيه شي حاجه، دونك غادي نموديفيها فقط. دونك هنا كنسبيسيفي انه البارطاج بهذه الطريقه. دونك سلاش لادريس اي بي ديال السيرفر سامبا سلاش لو نو دو بارطاج اللي كاين في السيرفر سامبا سلاش السميه ديال لو دوسي اللي غادي نمونطي عليه. دونك هنا السميه ديال لو دوسي درت اس ام بي مينيسكول. دونك اي وغادي نحولها تولي مينيسكول اس ام بي 2. هنا لو سيستيم دو فيشي سي اف اس، وهنا لي زوبسيون نخليهم بار ديفو حتى من بعد نشوفوا شنو هما لي زوبسيون اللي ممكن نديرو. و 00 دونك تقريبا نفس الشيء اللي كاين هنايا. دونك شنو اللي خصو يتبدل هو هاد لابارتي ديال لو دوسي بارطاجي. بيان سور هاد المونتاج خصك تكريه و لو سيستيم دو فيشي. دونك نسجل نخرج. il suffit باني ندير لا كوموند mount -a باش تعاود تقرا الفيشي fstab. دونك واخا كيطلب مني المود باس ما كندير والو، نعاود ندير اونطري وداك تمونطا. دونك باش نتاكد ندير ماونت ويبان لي كلشي لي مونطاج. دونك هنا غادي يبان لي المونتاج الاخير اللي درنا اللي هو على اس ام بي 2، وهنا بان لي المونتاج اللي درت بلا كوموند ماونت الاولى. ولكن ابخي رو ديماراج هاد لا لين ما غاديش نشوفو، غادي يكون جوست عندي هاد لا لين لانه كاين في اف اس ا. باش نتاكد انه كلشي داز مزيان دونك ندير ls على سلاش اس ام بي. قبيله ما كان كيافيشي والو، دابا خصو يافيشي
fichier صافي. دونك على بروشين ان شاء الله.